آه، سيداتي سادتي، مرحبا بكم في وصفة جديدة. بما أننا في شهر شعبان إن شاء الله، غادي نحاولوا نقدم لكم البليغات ديال الزنجلان اللي أكثرية الناس كيصوبوهم، المهم بطريقة مبسطة جيدة. المقادير مضبوطة. دونك غادي نبداو على بركة الله. عندنا واحد نص كيلو ديال فرص دقيق ديال الحلويات اللي انا حاول درت معاه واحد شويه ديال الزعفران الحر، هذا تيبقى اختياري، اللي بغى يديرو اللي ما بغاش ماشي ضروري. دونك هنا مغربل، نص كيلو مغربل. عندنا شويه ديال الملح، شويه ديال الخل، واحد المعلقه كبيره. عندنا هنا معلقه صغيره ديال النافع البلدي اللي مطحون مزيان، معلقه صغيره ديال القرفه. عندنا المسكر الحره اللي حاول دقيتها مع شويه ديال السكر. عندي بيضه، نص كيلو ديال الزنجلان. عندي هنايا واحد 60 غرام ديال الزبده، واللي زدت عليها واحد 2 معالق كبار ديال الزيت ذوبتهم. وعندي نص كاس ديال ماء الزهر اللي مقطر، اللي بطبيعه الحال اللي عنده موجود يستعملوا، اللي ما عندوش يقدر يدير خنيشات ديال الزهر يذوبها مع الماء. وكاين اللي كيخلط بين الماء وما زهر. انا كنختار انني ندير ما زهر، نجمعها بالما زهر ونبداو على بركه الله. ونسيت انني ما قلت لكم، عندنا واحد 2 معلقات ديال خميره الحلوى حتى هما. دونك على بركه الله غادي نبداو في اناء، غادي ناخذ الدقيق. دونك غادي نبداو بالنواشف. دونك نديرو ديك معلقه القرفه ومعلقه ديال النافع البلدي. دونك غادي نديرو المسكه الحره. انا هنا خديت واحد 4 ديال الحبيبات ديال المسكه الحره، طحنتها مع شويه ديال السكر، الملحه باش نهرسو ديك الحلاوه. غادي نشدو كذلك كما قلنا جوج معلقات ديال الخماره، هي خنيشه. دونك غناخدو نص كيلو ديال الزنجلان، سبق لي انني نقيته ناشف ما محمرش. دونك هو خطر لانه غادي يكمل الطياب ديالو عاده في الطياب في المقله. دونك غادي نخلط النواشف كامله. دونك من بعد ما تلبس ليا القوام كامل وتجانست العناصر، دونك غادي ناخد هذيك الزبده. انا رديتها بغنوازيت باش وحيت منها بطبيعه الحال الكشكوشه باش ما ديرش ليا الحليب من بعد وتبقى تتصبر. دونك غادي نحاول انني نلبس هاد الزبده والزيت مع هاد العناصر تدخل ان شاء الله. دونك من بعد ما بسبست هذاك الزيت غادي ندير فلوس الحفره، غادي ندير الخل، واحد 2 معالق صغار كفايه. الوغ درنا 2 معالق ديال الخل كما قلت والبيضه، وغادي نحاول نخلط. وغادي نبدا نجمع بالما زهر بشويه بشويه.
تجمع ليا الخليط. كما قلت اللي بغى يزيد شويه ديال الماء. انا كنبغي نجمعو بالماء زهر. دونك تنبقى حتى كيستمر لينا الخليط بالجميع. انا كيعجبني هذا اللون هذا الصفر. دونك هذا داك الزعفران الحر تلقينا شويه في لاباط. اللي ما بغاش كما قلت كيبقى اختياري. انا كنبغي ندير بحال هكا باش يجيني شبيه بالمذاق ديال الشباكيه ولا باللون ديال الشباكيه. كيعجبني بطبيعه الحال. دونك نتوما اذا كان بغيتو ديروه ما بغيتوش ماشي اجباري. دونك غنحاول نحيد العجين من هذا التبسيط باش نحاول نجمعها. نديرها فوق طاوله العمل ونستمروا شويه في الجميع. من بعد ما تجمع ليا العجين هذا هو القوام ديالها. دونك ما تكونش ما قاصحه بزاف مرطبه بزاف. غادي نحاول انني نقسمها كويرات باش نتغلب على العجين، وهكذا ما تقصعش ليا العجينه ملي نكون كنخدم انايا. دونك غادي ندور عليها السليفان ونبدا نخدم شويه بشويه حتى نكمل. الوغ كناخذوا بلاستيكه كنديروا العجين باش ما يلصقش لينا. كنحاولوا نطلقوه بالمدلك حتى كنطلقوه متساوي. ما يكون غليظ بزاف وما يكونش رقيق. انا بالنسبه ليا كنستعمل هذا القطع هذا اللي دائري كيكون مشنف باسكو ما عنديش الجراره. اللي بغى يدير جراره ولا يدير بحال هذا المقطع على شكل مربع ونطراسيوه. نبقاو نرشمو حتى نكملو. الوغ نتبعوا هاد الطريقه في الطويان. دونك كنشدو هاد الوسطانيين كنديرو هكا باش نقفلوها من الوسط ونثبتوها. دونك سهله. كنشدو نعاود معكم واحده اخرى. دونك كنشدو الصبع كنديروه هنا كنعاودو نطويو وكنثبتو باش كنقفلو الجوانب ما تحلش لينا. نستمروا على هاد الطريقه. دونك عندنا جوج ديال الطرق. كاين اللي كيبغي يدير بحال هاد الموديل. نحاولوا نعاودو. دونك كنشدو هنا. كاين اللي كيبغي يدير عوينه بحال هكا بحال البوق، وكاين اللي كيبغي يدير جوج عوينات. المهم نتوما وهذه انا عطيتكم جوج طرق. نتوما اللي تفضلوا اللي جاتكم سهله ديروها. مي ديما كنثبتوا الاطراف باش ما تعاودش تحل لينا في القلي. من بعد ما انتهينا من الطيان دونك هذه هي الكميه عندي. غادي ندوزو لمرحله القلي ان شاء الله. دونك غادي نقليوها في الزيت. انا درت هنايا فريتوز يدويه وغادي نديروها من بعد منين تقلى غادي ندوزوها في العسل اللي سبق ليا مسبقا انني حطيته في القناه ديالي. دونك بقاو معايا بما تسخن الزيت ندوزو لمرحله القلي. هنايا انا واضعه اللوز. كنوضع اللوز اللي غادي ندير التزيين تقلى. وميم طون انا كندير هنايا
العسل يسخن، وكندير المقله اللي غادي ندوز فيها البليغات غادي نديرو حتى هو يسخن كذلك. دونك من بعد ما سخنات الزيت غادي نبداو نديرو نقليو البليغات ديالنا، ومباشره غادي نفندوهم في العسل اللي ديجا سخناه، ونكملوا عمليه القلي. ونرجعوا بعد قليل. دونك نستمروا في القلي حتى كيبان لنا بداو كيتحمروا، وكنقلبوا مع التحريك باش ياخذوا لنا نفس اللون. مره كنطلعوا الفريكتوز باش نشوفوا الدرجه ديال اللون اللي بغينا، الا كانت موحده. غادي نحيد هادو باش نطفيهم في العسل، بانوا ليا انهم تقلاو خداو اللون، ومازال غادي يزيدوا هما ياخذوا اللون مع العسل. كيفي كل ما حمرناهم بزاف تنحصلوا على درجه ديال اللون اللي كتكون اغمق. مع العسل اصلا هو شويه مغمق، دونك نحاولوا ما نحرقوهمش باش غادي يزيدوا ياخذوا اللون مع العسل. ونستمروا في القلي حتى النهايه، وندوزو مباشره لطبق التقديم من بعد ما ننتهيو من القلي. هنا من بعد ما قليت القليه الاولى، دونك تفصتها في العسل، خليتها واحد المده وجيزه بما تشربت لي العسل، وانا صفيتها. دونك صفيتها وخليتها كتسقطر شويه بما ندوزو لعمليه الزين. وحنا مستمرين في القلي حتى تتمت الكميه. دونك هنايا كملي صفيت الكميه كنزوقها باللوز وكنستفها في طبق التقديم بما ننتهي. دونك بحال هكا انا كيعجبني ندير كل عطه تكون فيها لوزه، دونك كنحاول نعمرها بهذه الطريقه وكنستفها وحده فوق وحده باش تسقطر الى نهايه الكميه. سيداتي سادتي، هذا الطبق النهائي ديالنا. دونك البليغات كيجيو على هذا الشكل، صدقوني كيجيو رائعين. دونك غادي نحاول نفتح معكم وحده باش تشوفوا القرمشه، كيجيو زوينين، كيجيو طيبين من الداخل، لا سورتو الا طيبتو مع الماء دونك رائعين. هانتوما سمعوا، الا ذوقتوهم غادي تكونوا فرحانين بالنتيجه. دونك جربوهم وديروا لنا لايك وسبسكرايب ان شاء الله، ونتلاقاو في حلقه قادمه. عواشر مباركه.